Hi friends، I know، it's been a long time. مشيت من جوج حلقات في السيمانة لحتى شي حلقة هادي 2 سيمانات، but hear me out، your girl was struggling. راه كنت كنعاني هاد 2 سيمانات حيتاش مشات لي la chaîne ديال اليوتيوب. Yes، ما عرفتش علاش، حتى فقت واحد النهار لقيت la chaîne مشات لي، حتى كنلقى غير يدي والريح، لا la chaîne، لا followers، لا comments، لا حتى شي حاجه. But it's okay. صراحة واخا بقى فيا الحال بزاف، وهذا الشيء علاش غبرت هاد 2 سيمانات، ما سجلت حتى شي حاجه، ما حطيت حتى شي حاجه، حيت I was navigating my emotions. كنت كنحاول انني نفهم داك ال emotions ديالي، حيت راه بصح بقى فيا الحال. واحد الحاجة اللي كنت خدامه عليها هادي 6 شهور، بزاف ديال الوقت، بزاف ديال l'énergie، بزاف ديال التفكير، ديال ال planning، حتى كنفيق واحد الصباح ما كنلقى حتى شي حاجه، كنلقى كلشي مشى، داك ال effort كامل مشى، داك المجهودات كاملة مشات. بحال الا خديت break ولاني ماشي 100%، حيت كنت ديما تنفكر شنو خصني ندير، شنو خصني، كيفاش نبدا عاوتاني من الاول، شنو المواضيع اللي خصني نهضر عليهم، شنو ال challenges اللي خصني ندير في هذا البودكاست. But don't worry، we're back and we're back stronger. انا دابا رجعت، ورجعت بواحد l'énergie جديده، واحد الافكار جداد، mindset جديده، حيت الصراحة واخا بقى فيا الحال ان la chaîne مشات، وليني حسيت بحال راه it's meant to be، كان خصها تمشي باش نتعلم بزاف ديال الحاجات من هاد التجربة هادي على راسي ولا حتى ال environment اللي انا فيها والناس اللي دايرين بيا. حيت عاد مؤخرا عاد هضرت على البودكاست لاكثر جوج ديال الناس مقربين لقلبي، كانوا فخورين بيا، فرحانين ليا لواحد الدرجة اللي جاتني البكيه. And I know you're listening، راني عارفاكم كتسمعوا. Hey، I love you وشكرا على ال support ديالكم. وهاد التجربة علمتني انني كيخصني نتهدن وناخد baby steps، I should slow down وما نبقاش نسبق الاحداث، ونركز على ال process اكثر ما نركز على ال result. حيت مؤخرا قبل ما تمشي لي la chaîne حسيت بحال الا كنت مركزه مع انني نطلع ال followers ونطلع ال views ونضرب على الشعا، اكثر ما انني نخرج واحد ال content اللي عنده واحد ال value، عنده واحد القيمة وغادي يفيد الناس. وكنت مركزه اكثر مع ال quantity، على انني نخرج جوج episodes في السيمانه، على انني نحط episode وحده وتكون فيها خدمة اكثر وتكون فيها قيمة ومنفعه اكثر. فهاد الشيء كيعني ان ماشي اي فشل هو واحد الفشل اللي خايب، بالعكس يقدر يكون فشل اللي محتاجينه واللي غادي يعلمنا بزاف ديال الحوايج على راسنا وعلى شنو كيخصنا نديرو. المهم هو اننا ما نستسلموش واننا نستمتعوا بداك ال process، نستمتعوا بداك التماره اللي كيخصنا نديرو، ونركزوا معاها اكثر ما اننا نركزوا مع النتيجة اللي غادي تكون في التالي. وهذه هي l'énergie اللي باغا انا ندخل بها في 2002. Oh my god، انا باقا I'm still stuck in 2022. Oh my god، 2024، sorry. هذه هي l'énergie اللي باغا ندخل بها 2024. 2024 لمياء، غادي ندخلوا لها ان شاء الله ب énergie طالعه، اهداف جداد، énergie جديده، تجارب جداد، وان شاء الله غادي نلقاو ال support في بعضياتنا، يكون شي كي supporter شي، وحنايا هنايا في واحد ال community اللي زوين. وصراحة شكرا بزاف بزاف على ال comments ديالكم وعلى ال support ديالكم. كيجيوني بزاف ديال ال comments اللي زوينين بزاف، وهما الصراحة اللي كيشجعوني وكيخليوني انني ما نحبسش في هادشي، وشكرا لكم بزاف بزاف. هذه هي l'épisode ديال هاد السيمانه، اول épisode في 2024، وقررت انني نهضر فيها على هاد التجربة هذه ديال تجربتي مع الفشل. And the irony انني اخر فيديو هضرت فيه على la chaîne كان على الفشل وعلى الخوف ديالنا من الفشل. Yes، the irony، سخرية القدر، واحد سخرية القدر عاوتاني، انني قبل ما ندخل la chaîne ونكتشف انها مشات، كنت كنتفرج في واحد الفيديو ديال واحد البنت كتهضر على انها كيفاش بدات من ال zéro مور واحد الفشل. Yes، I was in shock، كنت مصدومة، بقيت هي كنشوف، هي حل عويناتي كنشوف، ولكن تقبلتها eventually. وهادو هما التجارب اللي كنتعلموا منهم، ف it's okay. شكرا لكم بزاف على الاستماع، كل حب لكم، كانت معكم لمياء.